على الاحتفال بذكرى المسيرة الخضراء لاستحضار هذه الملحمة الوطنية المجيدة وتأكيد ارتباطها الراسخ وإرادتها الدائمة في الدفاع عن الوحدة الترابية للمملكة. بولاية أورلاندو الأمريكية أحيت الجالية المغربي هذه الذكرى الغالية على قلوب المغاربة أينما وجدوا. قيس محسن. المسيرة الخضراء ملحمة ساطعة في مسار الكفاح الوطني من أجل استكمال الاستقلال وتحقيق الوحدة الترابية للمملكة. مسيرة كلما حلت ذكراها إلا وتجددت معها مظاهر الاحتفال بالأمجاد، كما هو الحال هنا بمدينة أورلاندو الأمريكية التي تزينت بالأعلام الوطنية في مسيرة على متن السيارات جابت أغلب الشوارع الكبرى. حنا جيت سعادة اليوم الذكرى الثالثة ديال اللي كنديروها هنا في أورلاندو. هذه 3 سنين حنا كنديروا هذه الاحتفالية هذه تخليدا لذكرى المسيرة الخضراء. حنا جيت سعداء، حنا في خطى ثابتة وراء جلالة الملك. تغنوا بحب الوطن وبنضالات رجالاته، هكذا اختار مغاربة أورلاندو استحضار ذكرى مسيرة سلمية أبهرت العالم بأسره. شكرا جزيلا لكم. عيد مسيرة خضراء مجيد. أنا فرحانة اليوم، جد فرحانة من بعد أكثر من 30 سنة في أمريكا أن احنا كنحتفلوا بالذكرى 47 للمسيرة الخضراء في ولاية فلوريدا مدينة أورلاندو. كما كنشوفوا الأجواء هنايا المغاربة ما شاء الله جايين من كل ولاية وجايين من كل مدينة وفرحانين بزاف إنه كنحتفلوا باسم الجالية المغربية اللي موجودة في أمريكا. لقد شاركنا في هذه الاحتفالية الكبرى لذكرى عزيزة على قلوبنا كمغاربة. لم أكن أنتظر نجاح هذه التظاهرة بهذا الشكل المتميز. قدمنا من مختلف مدن ولاية فلوريدا لنجدد تعلقنا بوطننا الأم وبوحدتنا الترابية. هي كذلك رسالة من أبناء الجالية المغربية بحمولة رمزية كبرى مفادها تشبتهم الدائم ببلدهم المغرب وتأكيد على دعمهم الدائم لجميع قضاياه العادلة واستعدادهم للدفاع باستماتة عن وحدته الترابية. وفي إطار الاحتفالات المخلدة لذكرى المسيرة الخضراء